أبي أحمد علي بتجرنيا مزرابو قسل حزب كدحن زي كونه نت قسل زجددك أنزا كوسخ زمص مرزاميو زخفل مهيالن بريزيدنت غزيو ممحدار تግራይ جنرال تادس وردا إيران 50 سمين كوريا تات كتكون تخليا بنيامين نتنياهو تكال نيوكلير إيران ناتانز داغماي كمستهرم عالم لخ تكال أتوميك ساعة الرقاقيزو مجلس حدش لعلوي مرح إسلام أو سورة إيران علي ريزا عرافي اتناي درجة جزء توديوس أمريكا نتقيح مسمر زي عرقودات كتسجر مريسا نزكينات بمجمر ناي جزء رسهم ناي موت إزاز فري مملو مع سن بخمين حرماز كم زود قاي فلطن نحنا جن لقام حيزنا لنا يبلو ودي آياتولlah علي خامنئي نتبقدان بمتقعة إسرائيل أمريكا التقتل أبو تكيو لعلوي مرحك خون كم استمرت ناتقاومت منجست إيران حبيران سلام ما بكل كرنا تعلم تركب وتختاتل تمدبنا زيناتات زعلت برست زينا فلمنا نبزر زرام كنسقركم حزب تግራይ اتقندو رايو بزعبا بوليتيكا ولوطي بزعبا دحره بوليتيكا بزعبا ابي ኢትዮጵያ ዘሎም መላኻኽታ ኣይኮነን بزعبا مربتو بوررت تتحيزو ام عسكرات تدبريو سقاي سلامن وحيو ابي احمد ابتي بمسلاتات تحجز زلفلفو زنبره زرباتات ግን ለህዝብ ትግራይ ንቀጻሊ ተስፋ ዘስንቁ ወላ ሓደ ቁም ነገር ኢልካ ተጽቢት ትገብረሎም ኣይነበርን እንታይ ንምሕላፊዩ ናብ መስኮት ቴሌቪዥን መጽኡ እንተልካ ኣነ ዘሚነ ህወሓታይ ዘመነትን ዝዓይነቱ መልእኽቲ ይሕሊፉ ብዛዕባ ፕሪቶሪያ ዝተላዕለ ሓሳብ መንግስትን ባንክን መብራህቲ መልእሱ ኢሉ ክዛረብ ተሰሚዑ ብዛዕባ ስደተኛታት ዝበሉ ነገር የለን እዚ ብህዝቢ ትግራይ ሞትን መጽነትን ስልጣን ዝቐጽል ዘሎ መንደላ እዩ ዝሓዞ ዘይብሉ መርዘ ከተፍ ብቋንቋ ትግርኛ ናብ ቴሌቪዥን መስኮት ዝተቐልቀለም መንግስት ፌደራል ውዕሊ ፕሪቶሪያ ኣብ ምትግባር ዘርእዮ ሸለልትነት ኣሪሙ ተመዛበልትን ኣብ መረበቶም ክምለሱ ዘይምግባሩ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ በትሪ ወቂሱ እዚ ዝተገልጸ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ኮሎኔል ገብረ ዮሐንስ ኣባተ ወዲ ኣባተ ጀነራል ከበደ ፈቃዱን ኮሎኔል ንጉስ ወልደ ገብርኤልን ኣብ ወቕታዊ ኩነታት ኣመልኪቶም ምስ ቲቢኤስ ቲቪ መደረ ኣብ ዝገበርዎ ቃለ መሕተት እዩ መረፃ ቦርድን ግዛእታዊ ሓድነት ትግራይ ዝምልከት ዘመሓላልፍ ውሳነ ሰላም ዘየምፅእ ብምዃኑ መእረምታ ክገብረሉ ይግባእ ድሕሪ ምባል ወሲኹ ድማ ኣብ ጉዳይ ልኣላውነት ትግራይ ምዝኾነ ትግራዊ ኣፈላላይ ክፈጥር ከም ዘይግባእ ኣብርሂቡ ኣብ ትግራይ ኮይኖም ዘዕንቅፉ ኣካላት ወላ እኳ እንተሃለዉ መንግስቲ ፌደራል ውዕሊ ፕሪቶሪያ ኣብ ምትግባር ዘርእዮ ሸለልትነት ኣሪሙ ተመዛበልቲ ናብ መረበቶም ክምለሱ ዘይምግባሩ ዝወቐሰ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ኣንጸላልዩ ዘሎ ደመና ኩናት ንምትራፍ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ምትግባር ወሳኒ ምዃኑ ሓቢሮሎም ፕሬዚደንት ግዚያዊ መምሕዳር ትግራይ ሌተናንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ናይ ሰራሕተኛታት መንግስቲ መኽፈል ማህያ ዝኾነ ጥረ ገንዘብ ስለዘለ ናይ ወርሒ ለካቲት ማህያ ከይኽፈል መምርሕ ውሪዶም ፕሬዚደንት ግዚያዊ መምሕዳር ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ፌርማን ማህተም ዝዓረፎ በትማሊ ዕለት 24 ለካቲት 2018 ገዝ ናብ ኩለን ኣብያተ ዕዮ ተባሊ ዝተጻሕፈ ደብዳቤ ከም ዘመላኽቶ ፌደራል መንግስቲ ናይ ክልል ድጎማ በጀት ብዘይምላኹ ከም ክልል ማህያ መኽፈል እኹል ገንዘብ ዘይምርካቡ ናይ ስራሕ መካይድን ናይ ካልኦት ክፍሊታት ማል ክፍሊት ናይ ማህያ ጥራሕ ንኽፍጸም እናገበረ ከም ዝመጽእ ዘዘኻኸረት ደብዳቤ ይኹን ዳእምበር ንናይ ወርሒ ለካቲት 2018 ገዝ ማህያ መኽፈል ጥረ ገንዘብ ስለዘየለ ሓላፍ ዘላፍ ናይ ማህያ ክፍሊት ከይህሉ ገንዘብ ክሳብ ዝርከብ ብጽሑፍ ደብዳቤ ክሳብ ነፍልጠኩምን ንግዚኡ ክፍሊት ማህያ ጠጠው ኢሉ ንኽጸንሕ ነፍልጥ ብምባል ፕሬዚደንት ታደሰ ወረደ ንኹለን ኣብያተ ዕዮ መንግስቲ መምርሒ ኣውሪዶም ኣለዉ إيران 50 سمين كورياتات كتكون تخيليا بنيامين نتنياهو أب مأخلاي مبرق زكاير زلو وتادراو متفنان حدش حدقنيان معراف كم زبط حتى سميع له قدامي منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو مرح سمين كوريا كيم جونغون زلو وزلو برتعت قالاتنا عالم أب كبير سقات تشمي مولو نتنياهو سلمنتين إيران من سمين كوريا ولادي رموا قدامي منستر نتنياهو أبزم محلالفو ناي فيديو ملأختي إيران نسلام عالم كاب زلو حدقنيان نت بمقاس 50 سمين كورياتات كتكون تخيليا كبلو قاليزم كما قلال نتنياهو سمين كوريا ناي نيوكليرن بالاستيك ميسايلن عقم ولا انتهلوا كم إيران جن موتنا أمريكا زبل نتصور ناي طفات رؤية عالم أي تختلني بلوم
إيران مطفى أمريكان إسرائيل كم كان علامة حزاز تلعلة اللب مخانا أطفاء النتاكاب سمين كوريا ببزحص في بلس بنيامين نتنياهو قبل ملسي سمين كوريا إن إسرائيل مطفى حد ميسايل يأكل بتناي نتنياهو زربازي تحقوس مرح سمين كوريا كيم جونغ أون نتيران زلو موتادا ودقف بوقع الرقاقي تمالو إن إسرائيل كاب كارت عالمنا مطفى حد ميسايل طرح أقول مخانو زقلس وتم مرحي علاين تخوينو دما زمعولو ميسايلات إيران مهاب دلو مخانا مفليتهم زمقلسي بيونغيانغ بسنك كلتا وناتات مخنات كم زوص اي نقر امريكان اسرائيلن ابلع لي ايران زخفتو اوبريشن ايبيك فري بمتنخاريو لعلوي مرح ايران ايتولا خامين مقتالهم مرغغاصو حدش ناي حيلات سلالفا سغات عالمن امونغو ايران روسيان تشاينان سمين كوريان زفتر زلو وتدراو كيدان نتغونصي كاب زوباو حليفو ناب عالم لخاو كينات كم روح يخلي زبل سغات تنصباري غلو ناي تشاينا قد تشاينا نيران زمعولو ميسايلات تقربالا زبلو صبصبات ولا انتوصو بيجينغ جن نتخصصنا سيجاتو متنقطع ترامب بريزيدنت دونالد ترامب قديمهم اتعبي كنات كمصي خليو كبلو ذهبوا متنقطع مس حز زلو كناتات زتحازو بزحتهم زو وتدراو وطري اب عالم لخاو عداغات لعل نهر عداغات فطر خوينو جيوبوليتيكاو مرغغاون اب حتو ملكتات يولهم تكال نيكولر إيران ناتنز داغ مايكم سهر ما علم لخ تكال أتوميك ساعتها الرقاقيتو اتي مسالت يعني يورانيم نمهبتام زوعل كوينو ابت مسالت يادريكون نايغاز سترينج فود كاب 4 كساب 5 متر اب تحت مريت تقبيرهم بشوعتنت بشدشت متر رقود كونكريت والتا يحلو اقراو اجنس أتوميك ساعتها بإيران اب تحت مريت زركب مسالت يعني نيكولر كم سهر ما الرقاقيتلو بمسارة تتكال أما أتوهن ساعتها تتمسالت يعني متقعت خمس تفتصم وكوان تقلت شررتاز تأساسر سخفتا دحننا تقنا يبرهن كور حلوة سورة إيران تمال مشتا بالعلي إسرائيل كالق زوريا متقعت ميسايل كم زكايدة فليتو بمسارة مقليس حلوة سورة بمعخان زينا فارس تسكى مسرحيت حقا قال كيدان فور زبل سمم زتوهاو مبل 16 معراف وفري تجميرو كم زلو يقلز ببزحي ميسايلات تنسوالو منفرتنا بتحتي قططر إسرائيل زركب ما أخلاي كفال مريت كم ستتكوس يتحبيرو زلو أزي متقعت إيران إسرائيل أب مونجة في ميسايلاتن أب إيران أب زركب ما أخل مرمر نيوكلير متقعت نفرت كم زكاية دحر مقلاسايم بريزيدنت دونالد ترامب قدمي تمالي سوني أبزهبو مقلسي أتي حبراو وتدراو سرحيت أمريكان إسرائيل 4 غند علاماتات كم زلو يقلصو عامي ميسايل إيران متقع حيل بحر مدفع نيوكليرات وار كتركب مخلكال كمون نمحزت عطوغات جوجلاتات تدوغيف مقرازن مخانم حبيرم مجلسي لعلواي مرحي إيران سورة إسلاموي إيران علي رزع عرافي أتي نايدر درجة توديس أمريكا تقيح مسمر زي الرجولات كتسجر مريضة نزكينات بمجمار نايجزاء رأسهم نايموت إزاز فري مامالو مع سن بخمين حرماز كم زود قاي فلطنيوم نحنا جن لقوام حيزنا اللي نايبلو نتي نيكولر أو منفس كم فرح بتعويتم عويرم إيوزاوزو حق ناس فات حيلنا وإنتاي كن لك استدلنا له حسابي بلومن انت إسرائيل جن عجات حتى مولو كل أدماء تفجمن نوسو كف زرد وسقاي تكبر تمليسو كسعوبة ميو أبعينتنا كصنحيهم تقاليعهم تقالعت قوينهم تهادينهم أبصلالتنا مرحينا نملالس نوسو كف سقم تدماء بركيو إيران أيتت وينيا كل جزي بلوم ودي آيات الله علي خاميني نتبقى قدام بمتقعت إسرائيل أمريكا تطلب بوتوكيو لعلوي مرحق خون كم استمرت مع خنزينة تقاومت منقس إيران حبيران ودي 56 عمت مجاتبة كاميني ببايتو إيران نتهاجر كمرح كم تحري إيران انترناشنال حبيرة مجاتبة أب مجمريا كابتن بقدام تطلو 4 لعلوة حلفت مخان تقليتو كوان تنبرة دحرو مستوعاتهم كم زي نبرة تفليت الله متاجبة نناي أبو تر عقاب حقلاقت كم زقصلي إمانلو متاجبة مسوت تدرو أكل حلوة سورة إسلام وإيران تبقرك كم زلو يزقلس أب زمن السلطان أبو وقعو سلطان كوانت زي نبرو أب كلتشن 10 شعاتن بأمريكا أقرأ تغير لنيرهم باركس كبرات تخطات تلتمرمنا زينات تزعلت أبز كم بيتنا سسناين عخوم سلام نعخ تقرأي